ووصولا إلى ساحة الفاتح من سبتمبر حيث ستقام المختلف العروض الفنية. معكم يسعدكم. الناس حبرة سريعة. Cyber security jobs are growing. Social jobs still. أبسطي أبحث وطعم التفاعل. وجوزي يحزنني. أنا قدرت سبعة شغلني. أي منزلنا يبحث إيه منزلنا سلوكان. نيبلس بيدرو. بيجي. أنا نقول أكثر ولا حتى ولا أكثر يفتاني. أبغى حبرة سبتبرينيا. سابورت سجبرت إتي أولي سبعة لكن يوم بحث هذا الأستاذ. مالت والي سكبرتيا. ودي أيد فرني. جي بو غيره زارو وسلل. والعالم كل تواريخي والفرنا. سدتنيا تفاقر. لكاي حولي أبو ذر خابر. زهيوز زار. نفسه زيورنا. لكاي حولي مشنا زحفنا. زاربي سدتنيا تفاقر. لكاي حولي أبو ذر خابر. زهيوز زار. نفسه زيورنا. لكاي حولي مشنا. والعالم كل تواريخي. ماري حدا رايد زوجة فوق كلهم يسأل عندك كلهم يسأل أبوك كلهم يسأل إذا عرفت هذا سرزي كم يدوم معك مصوي مجبرني لأن كل عدا يبادر جودي كذا من كذا كذا لون ديبر مو مش نايز كذا مسئلة هذا لازم تكيد السلام عليكم. وجلو بس نايز كذا رجع سلام يا دجون واكين كده وجينا. سلام لهم كلهم معبرة. سلام يلكم على حوض. سلام وين معارك زوالك أنت تحتي. سلام يلا بالله رجع وشنايدي. ثم يلون يفكون يسكي مثلا. يبقى أرجع يكون كان كذا دخل مودي. سحدي كذا دخل معارك. ما يصير حلو ما ميت. أنا زوم دقي. زوم دقي برغات كلها. أنا يسقطكم زخوركم وزركم موج حق عالم سلامكم. أنا كل فندي. كل فند. حرم عصنا فيه والتاريخ خزين كزرزركم كزركم مالتي. كل فندي يعني قد ساكت زوم صغيرة من عايز فندت إني أنا تينا خم زيادة زوجي بطلبكم ولا تساكت وجهكم. أنا عم ما بدي من يبودي. وقص. سيد زوم دقي كان تجبرنكم كم تزبلكم. حوها كمان كان لي حوها كمان خبر عنه. ويصير ما يسوق حاجة روحه. لا حوها كمان. ناس درخ عليه كله. أنا أرجع تباركهم من بأفتح وعندكم زندق إشي نفرح هذا زلنا يجعل علم سلام نزح قل بعدنا سلاء أي نفري بعدنا سلاء أي سلاء جبنا نحن حواتنا هذا أنا هذا بهلنا نمتى إلى نسفر نمتى صغر تقولين صغر ندرس صغر كواجا في كاكون كان تمصور صغري بك أملاخ مالتي صغر سنة أملاخ كمان نعرف من مش واجا خفيف نعرف إذا كوخمش أنا سألت سؤال واجا خفيف من تاكل نسوق خفيف عبوز قبل ويفوتوني هم يغروا لهم من نبل عن مسكات تسوق حكى لك أتوقع بلهم كل ثانية تعال سأقولكم زريبين عن مسكات تسوق وكذاك سماي مثل مسكارة مسكنا على ذي فلينا مسكات اللي مسك عيد مسك عنكس مسك عبوز مسك الدال زي ما لنا عملا قصي نحنا عين بدل عين بس حكي فرد تخاينكم مثلا أمن زراعي وزبلا تايلو زي أمن زراعي فلوس كارا قبكم صوريا زبط إني دربي الليل ومدن حاجة سويت نخبط إني خبربي الله تنخد عيني بلا حاجة سويت إني دربي الله ما قد يعطيكم من نفسنا نفتش أنا نفسي فتش علمي نسلك الرجاج مقباري نسلك الملعقي نفسي فتش علمي حكي نفسي فتش أنا مين يلي نفسي حتى نخبر من عقم العقي والكثر من حاجة سلامتي من العقي أمنا خمر العقل أنا مين يلي عقم زنعقكم كنا أقل كلمة نفسك فطور أنا سري أنا كسري بس حتى الأمانة بيجي جزء حالة كلنا نقرأ أدم زلمي سرس أنا مسكن حقك وتعال سرجاج كجبرة كذي سرجون كجبرة كذي هذا
سبسباتي يعني كبار نفقط أموني فقري تزعل على فقري بجنزة عدي بجنزة يكون كان كيف كاتم بعد عشان تصوم على عشان تقطع بعد عشان تصوم فقري ما نسك أمنا كلام لا صراحة أفكر أفضل جانب مش أمنا هو كل يكتب لهم على كم دلوا سرقت كل جزء من هاي نبر أفكر نبر ناس كارين نبر ناس فقرا حين سنذي أنا عبد الزين أنا فكري نبر مستمتع بتبقى كذا تخيل العقل فقري خواتي يقولون فذيك إلى ساعة أفيسته هذه ميديا إله انت يقبل شوكم بس عندنا إذا لو وصل عقلكم قبل شوكم ما يدريني حما كأفلو تسمع كأي ما يدريني سلام زوم ذلك إبوات نحنا صغري عملنا صغري تعون لازم حدا سترس دربهم سبعة قاعد تسمع عايز تسمعوا ضم حدا مسألة عليه تنزل الفراريو نسر داون زقول قالوا زي بولهم زي كتعرفهم زي تنقفهم سوازنعوا أمنا كلنا لنا إذا زرت تحت عسلي أما نتذاكر ساعات جيزينا الساعة قال تصدر أمنا سلازم كلنا ننزل الله يقولون يعود أدنى نقدس تخيلنا فقر نزقس تذاكرنا أفنان إبنان إقران أكينا قفنا أنا أتقلع سريت غمد الزغون أميليا والإحسانات كثرة فيعمل ليني سرعي كثرة فيعمل لي سريت كثرة فيعمل لي ولا كثرة فيعمل حما كعفيك وتقول فيعمل ليني تخيل فقر السبخ تذاكي إلى غصب ميليا إلي تليفوني عافي ودي تذاكوين كلها أنا فقر قطعون غير أنا قزاي فقر يزرك فقر يزرك قزاي فقر يزرك كل قزاي كل إغا قزاي تقراوي قزاي إرتراوي قزاي محالي قزاي قدري قزاي عليه تنزل بعشر مية يبلون قل أنا أتقول لك الله إرتراو صرف عيد اللي أنا بقول لك زجاجي حاجة سموت إني إرتراو تنكسر عيد اللي حاجة سموت إني تقراوي تنكسرون عيد اللي ذا خطوة ذا عيد اللي مخنيعته سب كتاب زي تنكفون بعلي يقولوا زجاجون أنا زي تستعمل فيه كل قبول سب قبول هذه استحنا كل عالم تناولت دومنا استحنا أفعل العالم بدفو بفقر التعاطف أنهم حدا خاصة تصرف كل شيء أنا يسافر بيروح تصرف كله بمتعي صرف عليه تفضل ريزن كما رايح حتى في المغنيات كيف ولدكم أفتكر غيركم تسألكم سبعة تصرف ودرس عالم تزور يا خمزينا لو معي صلحة سلازي حدا سافر تصرف كل المغنيات حتت مغنيات زبالة مرد أتفكاونا كنت عرفت قينا مسخون كوينا في مرد أتفكاونا كنت عرفها وكان مرد أتفكاونا كنت عرف لكم حتت زندك بدفو أي تفرد كسر دكاي فحن هو أي تقولوا لكم عدا حتى هذا يجمعنا مالك أنا حدا سكت فرص كل خير استجازة حبانا داد ما كنت عرفت قينا صراحة نقول عيكاتهم سبب تجريد أنكم تقصون رزق أن يخوننا لهم سلازي السؤري إبنا تطعون بالملعي أتصلها إبنا تحت النور مغنياتو أتصلت الأوزارتيد والتقارب أتوصل والكعو تترف أصلت الأوزارت جن ولا نجيز وتخسرت جن صح نقول إنه نتعودي أتوصل سلازي إبنا كل جزء نشكر راح إبنا حسن بي نسألي إبنا حسن بي كين خسر هاي جميل إجابكم زرقنا أحد كنت رايكم زي أنا إنه كل جزء نقول أنا زي شو بعرف إنه لكم مسكرة بالسوشيال ميديا تقول لكم تتعرف سنة داون خجبر حاجة كوارد بعدين آخر طرف عادي تصرف تبعكم تخونكم مردات عنصري تزاي كوين جن أنا سقرت أحس سبخ هذا زي هاي جميلكم ولا تم جزاي بدك جزاي بعد جل سقينا نسبخ إحنا قدرين نعرفينه أجمع فقد الليل التعبير فقد الليل إتم حفر السبت عليه نقول فقادني يكون أنا أقول لك الزارب إذا تيك توك وشاشة ميديا فعلا نقول تيك توك تأثير في لحظة مسافي صغيرة تستزاربنا يوجد حالي في مسحنا على يوتيوب السنة على فيسبوك على تيك توك كله حنا على ذات السنة اللي عيدني يعني بطبق في اللي بحنا في اللي عيدني ولا نسمون بحنا في اللي عيدني يكوني بطبق في اللي عيدني يكون وخلي عتسكم دكايكم أحواتيكم ولدكم أي ولدكم بذي كبس فحن وهاجرت وهاجرناكم سدت بدأ فوت فحن قوي سدت إنه سدت عندكم من عدل ما صبرونا عدل لنا أحواتنا نحن نبعلنا عين البلالة حدنكم نصغر أطولك ألا أول ناس من قدر يزعطوا الكفو في حاجة وينك ألا أول من بوتان أتوا عينك شكل كيف عند حد بقى أصلا كذا ألا أول بوتانكم ويعقص على حسب لك سلذي نصغر نزلنا صغري طول زي يعني زي أصلا لو كوبني أصلا يقطعون له اللي يفهم يقول ده السلام سلذي عند جزاك عايز تبخ تركب صغري السبخ عند جزاك عايز زرك تركب صغري الزرك حنا زرعنا
أفكر مدرسة رازو بلوكوركم يوم ميسكوركم يوم حنا زراز لا أفكر لازم قدروني زي شو ما يتهاوني حنا زراز أنا عايزة تنكفوني حنا كذا زي ما لكم سمعت دندو سمرتكم ما تفرس كده مثلا هاجركم بانديركم تزوجون زوار داكم زلا وقع حالي لما تعرفوا زلوا سرا نعرفوا كده تصرفوا أنكم نعايدين قدروني إذا تعرفوا باندير تعرفوا هاجر تعرفوا تقص لزوركم دندينكم مثلا عايز تعرفوا ما سكحي وردكم ظاهر فلاحين تبان أمنا خلو نعم عليكم الفكرة كيف الذي صح يتحفظ شيء ولا توم هاجر الواقع في سواجا زخوف الجوجان ونكون إحنا خمسين نحن نبالعكم تمامي أني لا وديكم تمارو واجا خفيفة أكيد هاي أكلكم صورنا عنها إحنا سلام كنا بس حدرهم كنت تدرون كن حدرهم كن إحنا على البلون زلنا لما عنا دنيا بعد سنة ما نجحنا نحضر لنا حكينا حكي حدرهم زابن تايق بس وتم تماري قال أنا أشتغلون علم كمان يوم زي سقوة عن بركة وزود أسطرف الساتم داري اللي قال زي قالوا الساتم كور وقالون مساعدين مريض ميسياس تنتصوير وأنا دورة كان تنتصوير تم تجايتهم أكون هذا يومي تزدين يومي سلبي نحن نقول نتاع إحنا تري تفاعلنا نساتم ولا يرؤينا إتنا تاتم كلام كل قرقنا نقول عندنا مالك نكفينا خمسة من السكايس كمان فسيسي ترفع مالك سلبي كلام كتجبر تقولنا إحنا نحن نكون زلنا خلنا نستقر علينا سو نحد يدي كوين سوا نهاجر البانديرا نزفي متمر نزفي نزفي خيط نزفي قال نجر كيم عشان الزوم دقي زوم عشان ما تكون حد ولو زوم عرفوا جلسوا ساعتهم تعبوا عليه والله شو زوم دقي بقى نستغرقكم أرمانا فقولنا يزداد زيكم مصنعة تفضل أرمانا يزداد فقولنا فلازم سئلوا واحد يسيب سؤال شكله زي الغازي مدرسة رافعة بلوك وغوغوني إذا تيجي لهم دك إنت كيف يكون إذا لهم كابتن يفرقكم تعليم دخلكم حنا كزارة ترشكم حنا عايزين كل تزارة خاطئوا من الصنع مستعدين الصنع تجاز خدهم ما تجاجي بس كذا أيوة كل تنسكم تقروا من الصنع عايزهم دك إيه جيجا تقبلي كلهم تجاجي بس أنا خالي جاير زي جالس سرينا جيجا خلون كله تجاجي لخي زوج جيجا عندك شو بتنجي قال لي تقولوا من قاس من بدك إيش نبغى تعني خلاص فوتوكم تعني زخبركم زي ما استدرادرين عقلاتي اللي تعني فوتوك الخبرة كانت الجودين بيجي نقرأ تعني الفوتوك باها 100% شوي أي تمام مني نرسلوا برادرينكم كلاتكم تعني فوتوكم زخبركم وزل لكم وحدنا أنا هيكون سلامكم بالحلي فتو يا زبركم ونتكلم اللي حماكم عيرين نصحكم لين يقول لي هذا لكم كأنه واطيف تراكم هذا لي بيسبب هالحاجة صدقكم قبل أفتح تدوري وعدل لكم يرين عندها توصلكم كأنهم تستخدموا كله أفتح تسألي أفتح تسألي يكون أملاك كل مجال الجورس الذي حسب ربكم سبيل المستقبلون تقدر لكم عدل لكم يرين موت ودموت أيسمعنا كل جزء زي شو شارين جالس حق راح يورنا بغيات أملاك يلحق عنا كل جزء نسحق عنه لذلك خاون تقول نقول بنا عن الأرض لنا كاره جميلنا أمنا كل جيل نحنا حقنا عن البرس كحق أن تدري تقولكم نبنا أمنا جيجي ولا يتجاجين سنعنا لازم ذلك أي شغل سماه أبدا أتقوم مجازون ده تعرفي ده جالك خاون كله أو غيركم زم ذلك أي كوفلكم أيتوعد كاو جلس تقول لي أصبح بتعمز ورسم عدو أصبح أنا كان بجرب بتاع كذا زم ذلك إيش بتاعي يعني فوتوكم زخوركم بس كلام سنبتني بوركم أبزدكم سلامكم بحلي حماكم يرين أي تتعنكفوا نسحقكم نسحقكم نقولك ذنبك شجع لنا لك أنا خرج الحوش ذات ويتفع أي من نوان دي خلصوا من كل جزء زي هذا ذا أخي تسألوا ذنبك
كل بيجي مخرجكم كل بيجي أديكم يعني كل بيجي من عايز تقول لك كم عارف بخير ترى كل بيجي أديكم ترى على مخرج مخرجكم يقول حاجة أي تسلوه مخرج كم يركب كم عليك هذا بدي خوي كوبخ أنا قاعد يقول نعم مخرجكم ما زين بدي شيء مخرج تسلوه مخرج أي تسلوه زين بدي أنتم عارفين ودي ما سوينه ودي ما سوينه دينا ما سوينه تارك مع قاعد حد أخذ بالي جزانا مامي سي كلهم سلامنا زوالي قاعد حد أخذ بالي بختي دجوا ذي لا فرح إذا لما سلم معي سمعني دجبرو نعزو ودي حدك خميرة ودي مامي ده أثر في رأس صبي وزن يزرع في معي حدك خميرة في الحقيقة قاعد حنا تحسدنا معك أو قاعد تحكي بروحي مرحبا لحنا تعدنا لهم كلهم عواد كم يلهم مين ده كان عاد النيبو قاعد تحكي سلام عليكم خبر رحلة بعب سلام تحنا يورن مقص نسمع رتنا أني قاعد حنا تحكي كرامة سنبت كم يلهم كرامة سنبت داخل إن لها بوبون جميل رجع سجت بوتك أبي لا بوبون تفلح هو ولكم هذا خش أوري أتي وتشوت تعمل تبون بودرتي مقص غيرك مو نفعل أيكو المجنة لقيت دلائي أتي وتشو شو تبون تقعد حقوق شو يتعب ولو هم بعد دينا ورنا لون هلا دينا ورنا لون همي كركتان هذا بوق قولش حكيت في برادري كاش ريون نسكي على خلاتكم شو داخل نعمل أكل وناكل وقطعون جمعنا دورنا جبنا تدأتنا لشو جبنا جناني سوالي كنا يكرر جبنا كابيا نكرر بس نغمر كده نغمر كده في سنة كيف عندها وليش أنا هم ممكن كريمي كاش بدنا نشوف معاك كم بعد لا يا محلي بني وكش كش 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 قبلكم هم يراهم يحاجون حد دجرا خير الله ولا لهم غير أي منا لا يصير ده تودي معنا يا فايدة قبل أنا أقول لك يقول كير حري أسفل اللي أخذني أتم ضد كاي بعدين بي ودي مكتوب عليه عقد توزد تزارب ميرو بالي تزارب ميرو بالي سوق من مو مزمور ده خصنا عقد حنت مزمور اسمعك كمزمور تسمع سمعنا يتسوى سرق من الكتير بدو سناي كالي سناي من قصة كابدي شولي مزمور صوت وارفة يكون كاسا مو كان كده صوت وارفة مزمور صوت خجرة دوار خجرة نقول مزمور تعمل هاي اسمع سناي
من سكر أملاخ كل نجار أملاخنا أبكن نسجنا لأن بونا حق أملاخ يسجن أكيد زمدك إيه تنشي معري ولا عن سبب ولا بختي تنشي زمدك كلكم قاسراي زبالي كلكم أفضلكم وسلامكم برحي من اللي زمدك أبعكم أملاخكم زمدك أملاخ تكون سقعات سكر بكا بس أملاخ تكون ركبكون أملاخ تكون قنصت عن أملاخها عمريت نسبقات عمي إن قدامي تأمل من أملاخ خونا له أملاخ بونا حكي سبب شين جدا كان مسجن كاي جميل معي كاي جميل أنا اللي وتشد التفقد فيه سبب أمينة سبب درس إذا بس كذب أملاخي رسيعة سلذي هجيجن ذكرى يس أملاخي يقدر يتعرف وده بجنب الوسط سفريه كله كن حرق أملاخي كله قنياتو أملاخ زي الحاوس هو تايتعني أملاخ زي أسوه هو تايتعني أملاخ الحاوس كان هو كل جزء خد صدق أملاخ كله أبي وسام سانا خدوا دول إيش بقى سون كاس أسد الزلنا بفلي أبوي بنا حوي بنا عندي بنا ما بوي زوج حنا سب كمان زي بنا سمعنا أملاخ يكون زمدك كلا جميل ما مالتي أبدا الزلنا كلنا سمعنا نبي يقولنا أملاخنا كنا نسكنه أملاخنا كل جزء ولا حمينا ولا تأمينا ولا سينا كلا جميل إذا بكم دلهم هذا أنا نأملاخ مسجيني في بدني حكيكم ولا شجر مسجات أمانة ترى أملاخ أبوي بيتك هتجيرك يا أخي جير تاني أملاخ أبوي يقرب لي أملاخ أبوي يلو كمي قلت أملاخ كل جزء كاف تستمر على زجاجنا يوسع بنتع أير بنتع أنا سوف أير بنتع كل نجار بنتع هي بناخد كل نجار نبعي الناس أملاخ جزين ونسقون نسبات جن واي بك أدخل نجار كنزل تشدون تمسك يغني لي حوي يغني لي بك فسخات صبوط جبر كان لي جنب لنا ولا أنتم صبوط جبرنا ونكو أملاخ شديد بنا زندكي أملاخ كويس يدلنا ولا أنتم جنزب زونا ولا تحملنا يحكمونا نتم ودي قراسة تسألناكم من بيستجدنا زندكي أملاخكم صدق حكي نتم جبرتي حنا أملاخ زي دقم بس نتم أبي وتنا صبوط جبرنا سبب فتالي بلوه ودي قراسة تسألنا أملاخ دقم نتم حقين حملنا زلفلنا أملاخ خفتنا ساتم سرح كل شيء بزرته وإذا مدي حكي غير ذي تحاول جريت عني أملاخ تحاول كل جريت عني أنا في الوجيه في أبي وذي في الذي أملاخ كافة إدر خوالك أنا عنا دبنا الفرقنا أملاخ حدادي كم سبا يكون بدلنا يتباطب أملاخ لازم بدلنا يتباطب يقرب اللي يقول كان عليكم رقبنا يقول فينا حداد أملاخ يمنا الذي استجعنا لما نقولنا أملاخنا الصلاة معرفة لنا أنه معرفة لنا أنه قصكم سنة عندنا خلا جميعنا آمين لا يغلق الله ينقلهم ناخذ أملاخ جنس حداد أمنا وقالوا زيفر الذي أمنتكم فقوكم مجمريا من يكون أملاخ تايجبر تعيش بكا لا أملاخ كان مجمريا تقولون أملاخ كانوا تلمون أملاخ كانوا تمسكون أملاخ كان ناوتو تقول سك أصول تأمامون لسه لا هو سنايدنا ولا سر أيكون ولا سر يستكون ولا محاذاتكون ولا عاكيكون أملاخ بعلو تأمامون إذن عحي بود أكانيلو أملاخ يمنا حكيم شيء تقولوا سبيه هو يفتح فكر لك أملاخ يجيب كان جالس سبيه تسبرك سبيه لك أملاخ يجيب كان سبعة بروك سبيه يجيب كخبال سبتون ننتهي أملاخ سدنا عوني حكيكي أنا وصلنا أملاخ هذا سب كدرنا كذي بعدين أنا أملاخ رخينا من فقدنا نوصل كلنا حرادي نقول إنسان أمم نبيه حرادي نقول إنسان سلذي أجعكم ضمنك إيه كان يجمل أجعنا عفت أنا فتأنا قديش يجيب فناني سلذي أنا ما هون حتى هون زي كثير وأنا ساعات نجي زي لمتو بالبزري ساعات كحصروها خلوا السجن لعلنا بنزا خبراتها ساعات كقتلوها خلوا مثل تمسير ناد تعيد بها الأيون تطوزن بلي عنها سلذي بساعات كلكم توكلتكم أو عنها أو أملاخ استوكل لها أنا اللي شبشتور في شوعك وحريقي عبد الحالة شجر كفتا شجرين تحريقي أو أملاخ كنت نسجور كبوز لو تفتحي وثيري حكي أصلا توكل لتاير خيرا أو أملاخ استوكل قطع يكون له بعد سنين أقول بعد بايا مسكري سلذي توكلتكم أو أملاخ تنزل أملاخ توكل أسرك دربي دربكم وجودي وجودكم لي سرت نبيوتكم كم تخلوا كمان صلي أملاخ أبوي سرسري كذي جل خبا خدي كذا خاتكون بولي أملاخ أبوي بك خبا خيكون الليل من نسكري إحنا عايزين كنا كلنا فتعينا نرسعه أنا في الليل مالك أريا يذكر حواتي يذكر بيت السبع يذكر كوتا يفوت أملاخ كم يوصي توصل لكم مالك أملاخ زي اللي هو كتا يفوت حوي لهون ثم يصير بدرك إذا زم دكاي أملاخ ناخذ جداره وصنع أنا موصون
كل حزوننا أنا كنا نحولنا أملاك بك كل زي كير ثلاث أمورني لما عدنا سقط في الحمد حادثة تقول صمم قطع خاصة زال يبني في الحاول زال آدمون زي كاير لازم كنت تقولوا أملاك ثلاث ليتهم يقولوا سكون طرح بقول عنا أملاككم كل سماء ندري نسكر أملاك حتى يدنا بس وبعده نقول هلا نعيدنا خمن نتصب وقت ولا نحن نعبد ولا خنعيد ياك نصير نخرج عندك برخات سلام علي دقالي دقالي بعد حن تاخذ دقالي بعد 10 سنين تاخذ دقالي بختي بدي يوم تدري لي يوم عندك ايش برازري معي حتى اللي هو املاك هو املاك طعم كم املاك طعم تعرف ما حكي لا يسكت اللي قلبي انا كنت معي بعد سنه يبرو سنه أنا تسمع عليه. طعم على الدس دبل ملأتك خم على ليف. أنا متعلم في كذا خبرة تقول كذا أنا خاصة نتركها معي. Thank you. أنا بلبي أنا كتوكي بلبي أنا خبرتي. لعلتي نستغرب بليتي في تم حلال في منبتي ويدماتي تبي أدفايس عندك سبات قصة عمي مهاري أتبع ضعي مورا اللي بنا فطر الوسط. لأن حركة أنا كتكبر زقبر مهانو وادي بريخون بدي قدس أم مدرك سازها لها أبتعد فتارة سواتي خاتم ملك سواتي خاتم فكر سواتي خات أمن سوا كاني نمن تأمن نمن تفكر نمن تقرب ناتكا وساني خون وإذا ما ناتكا كايدا أو سنو خون بر أبتحت إزقابير دك سبات من جيتنا إزقابير يميل دامن أنا ونياتو إزقابير سي مشلو كم ده حدا بيت مش وهابكا جنك مفتوح وهابكا إنتو مفتوح دك سبات يوم إنتي بيت جن إزقابيري سلازي إذا استحزي للسرعة لمن سأتولوا وإذا ما نفهم يقرأ كان السرعة يقرأ إتهم نعاقاد مصلو خميت قربان وإذا ما خميت المفروض على الوسائل بس إحنا كنت أكبرنا مثيركي يكون بشوفونه كل سنة ففز متاكا مغرب وإذا ما بز متاكا مهار وبز متاكا وإذا ما نتهم سخاط بلوم سبات وإذا ما ثم نعاقاد موتون سبات أبكن فلون جبر سبيل بقى يفاز هبكا أجر هذا هبكا نهر كان نهر خير كون كل جزء وفيش نتهم من قرب تصنحوا إن رخا خمس قيد أما سبقان كل جزء بتوعيا يبل نعابي يبل نربا نعاشا يبل كل رخا خميس قيد لذي نحن نوعلن بكرة نكرر تبارينا رجعنا نهر حفرة السبنا نهر رياضيوس نزجاجي عاجب يبل نزدا خميس يدعس نزدا حمام يبنسح يستحقوسك أنا حقوسه مسوقين السنبل يزيد مفكر بهذا أنا قل أفدت الحاليها فنكا قبل كل حفرة السبزي قبل مو كل حفرة السبزي رحي كان الحاليها فنكا بزح تشالنج خلقت مكان قدنت زرابع مستستعشر مثالي زقرة يتحاد حيد خبوة تحاد قات مرتخبوة هم دقرارا أنا قنا أبزوتاك بيننا مثيل كل زرابع قوين كل زي عندرم بر تعيز مثريال تسوي كأني كوتي كوكو فوس لزرعنا كم زد خفا أنا خوي مسلم معنا لذي عند حرة عمق الكافة تشكاي قلنا من كل سمعت الرقب هذه لأي أخص لك هذا خير عند حرة أقول لي خفون كميديا هبزع على الجد خابز حج نحن زلنا يزنو على الجد عمير لم تقدر كني مثلا فقرها نتجلس سميت كان نتجلس لك سبات نخطرك بدأ بين نحر نيرقينه أوان نحر الوسط نيرقينه عملات نحر الوسط نيرقينه واتيفر هالو أنا نسبة نعلق زي إجمنا كده بس هنا عندنا السوشيال ميديا زخاني نبرة حنان نحرو إلنا يو نبرة ما نحنان نحرو إلنا يو وطبق أجواب الحرمين نابو عبدا مدرخ اللخص من قشة السماء الناس تبعرك أخذ حالفان زيوي سلازل اسمع عليك أتيكي وسلازل السختبية كل زخاني يكون أدباش كأنه ملبينا نوسنا كيف زبينا نفكر كيف زبينا نفتوكي يقولوا بتخاتات الخخاني نتزمو positive impact بتعمي زدنهم بتعمي يعني استبلان مالتي بزح كان زي السوشيال ميديا على فيسبوك يوتيوب أبخالي تنادي برنامج يكتب لك كمفاني لأطول دامكم زعما صور مقرات سبات تركب كلها قسم تايمس ينجز دورة دليلها بدي فيها هذا خبره دورة كهذا اللي أنا بتعمي فوق كذا خبرك أنا بقول لهم ده يكاي سبت على الأرض تكون كانت تحتاج مسجات يعني سلبي كما هو مثلا لما كما قال مثلا لما حاول تنزل أنا قاعد لني
تعمي زخبرك تعمي صوت وقعدنا تبناني هم كم عارف نقول أنا لا تسمع عليك ديك وبس فكرين زودي شدة ودي سلام وديك كم عارف هذا هنتخذ ودي كنا نقول سلام عليكم أنا سامعة سلام انتي عني لي كلكم تقولون فقرا تقولين كل ما يقدر تعمل فوتوكم أنا في اللي بمتك أنا كجلسكم مغنياتهم الصغم ناتين استعد الصغم ناتين السكر ما رزقنا الصغم الفوتو ما نزي بدي أكاي وسيلي ناس قولوا تقفوني جريء ونزيات الصغم سبنا عحاتكم سرد حسي أنا على برتعكم غيزة الصغم ناعي مسكر ناتين الصغم سرد ينتم أنا نتم شنو أظن نزيكم كنتم ناتين دقفتك لا الصغم نحن نحتر كينات ولنا على عدل يعني أما ناخذ عارف ندري نعيد فتوني باهم تخبيبه بك عليه سلازي أجمعت عناني حكم بتعمل فوتوكم ضخمركم وزلكم وجعك على كل جديد سلامكم يزحلي تعمل فوتوكم يغني لي معي سنة يبرسك بتعمل فوتو كذا خبرك يغني لي معي بعض بس هذا بعض والي ويودي لك تزارب بعض هذا والي بختي بعض عن سبب بصوري بعض حتى بعض تزارب بختي ذا والي أسرح يعني لكم